السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي إلى جميع أصدقاء يوتيوبي أينما كانوا، وخير بداية أعتقد أنه هو آية من كتاب الله العزيز سوف تثبت تقريبا كل ما أقول، كل ما سأقول. إخواني، من ناحية الموضوع السابق الذي يتعلق بتوزيع الوقت، فأنا شخصيا أعتذر لأني لم أحضر ما أريد أن أقول لكم، لأنه موضوع حساس جدا ويتطلب تركيز ومراجعة قبل مخاطبتكم. ولكن دائما وأبدا هناك مواضيع مهمة جدا، مثل ما موضوع سوف أسميه أنا شخصيا ثقافة الحوار. نحن معشر العرب كافة هناك عندنا مشكل الحوار، وعلى ما أعتقد أننا نعتبره مشكل بسيط أو تقريبا لا وجود له، ولكن بالعكس كما تلاحظون لا يجب عليكم أن تفكروا في أشياء بعيدة. دائما البداية من المسائل القريبة تفتح الطريق وتمهد لمعرفة الواقع ومعرفة صلب هذا الموضوع. أين يكمن المشكل؟ المشكل هو عندما نفتح موضوعا، أي موضوع كان، سواء موضوع من الثقافة العامة أو الدين أو السياسة أو الرياضة، ترانا لا ندع بعضنا البعض أن نتكلم حتى نسمع جيدا ونستوعب القول، حتى وإذا كان هذا القول لا يجدي ولا ينفع، فلا بد من احترام ضوابط الواقع. والنقاش والحوار هي الاستماع شيء مهم جدا إلى البشرية كافة. من بدايتنا صغارنا يجب علينا أن نسمع لوالدينا ولمن أكبر منا سنا ولمعلمنا ولأستاذنا. الاستماع شيء مهم، وحتى إن كان الموضوع تافها خذ بالك، لأن هذا شيء أساسي، وإن لم يكن فلا موضوع هناك ولا مناقشة ولا حتى أخلاق. يعني كما يقول الشاعر: إنما الأمم الأخلاق، يعني يثبت على الأخلاق. إنما الأمم الأخلاق هي عنوان الأمم. إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، الأخلاق ما بقيت، فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا، أي بمعنى محدود لا بمعنى يعني إجمالي. لكن الشاعر يريد هنا أن يثبت أن الأخلاق في الحوار والكلام، الأخلاق والاستماع، وطبعا أن الاستماع ضرب وباب من الأخلاق. فلهذا يعني سوف لن أطول عليكم، يعني سوف أكون دائما خفيفا وظريفا، وموضوعي سوف يكون بسيطا على الجميع حتى يفهمه
سائر الناس، العرب بالخصوص الذين يتكلمون العربية طبعا. وسوف ينفع الأولاد الناشئين والطلبة المجتهدين والذين يبحثون عن وجود موقعهم في المجتمع، ولكن هذا البحث يكون بجدية وأخلاقية وله مغزى، يعني إذا صح القول مغزى غالي جدا، أن الوصول إلى الحقيقة حتى وإن لم نصل إلى الحقيقة تكون لنا رغبة في الوصول أو التقرب منها. وأكرر وأرجع إلى أن لا تنسوا، يعني هذه الكلمات الثقيلة في الميزان هي الأخلاق. الاجتماع سوف يجعل منكم أكبر درجة من ناحية الفهم ومن ناحية الأخلاق والمستوى، وسوف ترون أشياء جميلة جدا بعدما إذا أثبتت أخلاقكم واستمر استماعكم واحترامكم، سوف تجدون هناك مجال فسيح وغني بالحقائق، لأنكم اكتشفتم طريق الحقيقة. كما تعلمون أن إذا وصفنا الأرض الدنيا والحياة وما جاء وراءهما وبعدهما تجد أن الكنوز توجد فوق الأرض وتحت الأرض. يعني ربما أنك تفكر في البحث بعيدا منك وما تبحث عنه فهو عند قدمك. هذا تعبير يعني بسيط وعام حتى تستوعبوا ما على أكبر قدر ممكن ما أحاول قوله. وما أنا إلا عبد ضعيف وضعيف في اللغة العربية والنطق بها في هذه التجربة الجديدة سوف يشجعني على هذه الانطلاقة، وأتمنى منكم أن تدعوا الله معي حتى يوفقني الله في أن أكون معكم على اتصال دائم. وإن الرغبة والنية والاجتهاد هذه أشياء تحتاجون إليها، أو عفوا أحتاج ونحتاج إليها. فحتى لا أطول عليكم، لا تنسوا عندما تكونوا في محضر أو في مجمع أو في ملأ تستمعون إلى رجل أو شاب أو إنسان كيفما كان نوعه من أي جنسية أو من أي شريحة، فهو يعني المطلوب منا هو الاستماع حتى نعرف. وعندما نعرف ربما نعلق، والتعليق فيه رحمة. ربما أنت بعد ذلك تكتشف ماذا يريد أن يقوله مخاطبه، وتستوعب على أكبر يعني أقول على أحسن طريقة وبسهولة. على سبيل المثال يعني كيف كان الكاتب الراحل طه حسين، كان إنسان لا يرى ولكن كان يستمع كثيرا حتى وصل إلى ما وصل. فالاستماع لأن الله أعطاك وأرزقك بالنعمة السمع، لا يعني لكي تسمع كما تشاء، بل يجب عليك أن تسمع ما ينفعك، واسمع كل ما ستسمع، وبعد ذلك حلل واختار ما ينفعك واجتنب ما لا تريد أن تستعمله. ودائما افتح صدرك للاستماع حتى يكون لك وعاء مليء بأشياء تنفعك وأسرتك ومن حولك،
وحتى أمتك إن شاء الله بحول. وعلى هذا أتي على ختام هذا التدخل. شكرا على اجتماعكم، وإلى اللقاء إن شاء الله. السلام عليكم.